عسلامة، مرحبا بك. واو، عسلامة. رميسة. رميسة، راكي في فضاء ام وليد، واش راكي؟ والله غير لاباس، الكلمة الهضرة تلفت لي كما يقولوا. عجبك الحال؟ حالة franchement. هايلة. jamais imaginé روحي نطلع في الفضاء ولا نكف كوكبة فضائية ولا ام وليد. كوكبة فضائية طيبي فيها، ماشي جينا. لا لا. نحوسوا برك. نطيب، bon نقدر ناخذ راحتي لهنا شوية. شوفي، لبسي طابلية وخذي راحتك. OK، صح. هكذا parce que حطيبي لي نهار اليوم، ديري لي وصفه خفيفة سهله. ال tissu تاعكم تاع الطابليات ماشي كيما تاع الارض. عجبك ال tissu؟ يهبل. نقدر نعطيك la marque باك تستعمليها في la marque تاعك ولا؟ bien sûr، عطيني، انا ما نقولش لا، انا بربط على القدام. كيما تحبي، خذي راحتك كيما ما الفا تخدمي. يا عبالك ام وليد، ما نحبش نطيب، بصح la première fois جاتني شوية هكا envie باش نطيب في الفضاء. حنا ماذا بينا نجيبوا لي ما يعرفوش يطيبوا باش يعرفوا يطيبوا. واو، الماعن. عجبتك؟ اه، يهبلوا، دي نديها معايا معليش. خلاص، نشيلك وحده، ما كاش مشكل. تهبل. ما كاش مشكل. يعطيك الصحه، انا غادي ناكل بها وحدي، ما نقسمهاش كاع معاهم. طلعتي الفضاء من قبل ولا اول مره؟ اول مرة باينه. اول مرة، اول مرة. تمنيتيها في حياتك ولا jamais؟ شوفي الام وليد، كنت ن imaginer روحي نطلع الفضاء parce que على بالك مال يديروا دوك les actions تاع قال لك طلعي الفضاء يخلصوك، قلت شوية ندير شوية التاويل، بصح jamais imaginé نطلع مع ام وليد. شتي، عجبتك الفكره؟ magnifique. شوفي، واش نبداو دوكا، روحي غسلي يديك، الله الله، ويلا نبداو نطيبوا، وعلى بالي بلي عندك تاريخ مع الطياب. ايه. شتي؟ والله غير واحد la شوفي الارض شحال راهي بعيدة علينا. بعيدة بعيده، والله غير شتا تفكرت راجلي وبوبو مسكين خليتهم. بوبو هذا؟ بوبو الكليب تاع كليب تاعي صغير، والله غير توحشتهم. شوفي، كنت غير معاهم، ما عنديش بزاف. شتي، معليش، ما تطوليش، يلا يلا. اي، en plus راح نقعد في الكوزينة وحدي بلاش راجلي. باش ما توحشيش بزاف. bon، انا نروح نرمي هذه في la poubelle تاع الصاروخ parce que عجبتني. حبيتي تكتشفيها بركه. اه oui، j'adore. معليش نديها معايا هذه ثاني. بعد تزيدي تديري la poubelle. اليوم الكوكب تاعك ولا المركبة الفضائية حنفرخها. اليوم واش راح تحضري لي؟ راح تحضري لي واحد الخبيزات هكذا، حاجة ناشفة شغل des croquettes ولا بال chou-fleur وال thon. هذا ما كان. هذا، وشوفي دوك يخرجوا لك المقادير على يدك اليسرى. عندنا شوفلور، عندنا ال thon تاع الزيت اللي صفيتو لك، الزيتون، البيض، المعدنوس، la chapelure، ونقلوهم في الزيت. هذا واش فيها. هذا ما كان. هذا ما كان عظيم. شتي، حاجة قليله. لا لا، ما خلعوكش. لا لا، خلعوني، الحق تاع ربي تخلعت حاجه، بصح ان شاء الله اليوم حندير challenge مع روحي، وهاد la recette راح نطلعها 100% ناجحه. لازم. ما طيبي ولا ماشي ما طيبي؟ شوفي يا ام وليد، انا طياب خاطيني، الحق تاع ربي، باش ما نكذبوش، ما باليش كاع وين نخزر parce que راني غير في الاصل. هذه هي، هذه هي. حرت وين نخزر، معليش نخزر شوية في الطابله، شوية à droite، شوية à gauche، ما نعرف نطيب. بصح شو نقول لك، انا خاطيني الطياب، وراجلي عنده موهبه، يحب الطياب، يحب يطيب. بيتو تونسي؟ لا لا. اه، تونسي، يحب يطيب. وجدين، يعني نوجه له تحيه. إيه، الله يسلمك. هاي يشوف فينا. المهم، ايه، الله يسلمك، ما لازمش يشوفني surtout اليوم. يعرف يطيب هو؟ راجلي يعرف يطيب، صح، انا ما نعرفش نطيب. كيفاش راكي انت وياه؟ انت ما تعرفيش تطيبي ويعرف يطيب؟ غير شوفي ام وليد، شنو نقول لك، نص نص، انا متقاسمين، بصح beaucoup plus هو، en plus هو végétarien. هو يطيب؟ ايه، هو végétarien. يا سعدك. الله يسلمك. لا ماما، كيما يقولوا ما في. ان شاء الله ما نعينكش، ان شاء الله ما نعينكش. الله يسلمك. شوفي ام كنت نعرف شوية نطيب، بصح هو ملي عرفتو كسر لي كاع يديا. يجي يوقف لي عند راسي، كي يفهم شوية في الماكلة يبدا يقول لي ديك ما تنداش بالبصل وديك ما تنداش بالثوم، وانا كلش نطيبو بالفلفل الكحل والثوم والملح، هادو ما ثلاثة ما تنحيهم ليش. بصح هو ياكل هو غير الخضرة. ايه، بصح واش راكي ديري؟ ما نطيبش انا اللحم في داري، ما يدخلش. انت ما تحبيهش؟ انا جاتني l'anémie، ماما ديما تعيط له تقول له علاش ديرك بنتي ما l'anémie. صافي، انت l'essentiel يطيبوا لك، ما يهمكش تاكلي خضرة تاكلي، l'essentiel يطيبوا لك. ما يهمنيش، المهم نطيب لي. اليوم انت طيبي لي، عقوبه لك. واش ندير؟ معليش، كي جات والد في الفضاء ماشي كاع مشكل، على العين والراس. ان شاء الله ما نحرق لكمش الكوزينة تاع الفضاء تاعكم. واش حكاية les recettes تاعي ما ينجحولكش؟ والله العظيم غير شوفي، سييت وحده، زوج، ثلاثه، بصح ال problème فيا، باش نصارحك معناتها بكل صراحه، ال problème فيا، سييتهم ما ينجحوليش، ما عرفتش ولا المقادير ما نديرهمش صحاح. ما عندكش la patience، ما عندكش la patience في الكوزينه. ما نعرفش نتبع هكا genre بالخطوه بالخطوه. انت ما تحبيش. alors شوفي واش ديري دوكا، حكمي récipient، جبدي les récipients من تحت. ومالي شنو ال récipient؟ اي récipient يساعدك، طبسي يكون. اه، طبسي اسمه récipient، ما فهمش مليح français. معليش، اها تفهمي الالمانيه؟ لا لا، طبسي يكون شوية. ايوا، حطي لي عليه، شوفي درت لك تما طرشونه. اها. افتحي هذيك الطرشونه فوق الطبسي. باش نعطيك astuce جديده. اسمعي، اليوم راني live، ما تنجحليش هاد la recette. ننجح لك ان شاء الله. نعتزل الطياب. ان شاء الله تنجح لك. ربي وعبادو، هيا ان شاء الله روحي. شوفي، كي تنجح لك اليوم خلاص، ما يبدا عندك حتى عود ما طيبيش. هيا. عليك خلاص. مع راجلك في الدار. خلاص نولي انا نطيب. Oui، دوكا حكمي شوية تاع الشوفلور، ديري في هذاك الطرشون في الوسط. نحكم هكا اوه بالحبات. معليش، parce que راهو جديد او سخون. ايه، راهو سخون يشهي. ديري، ما ديريهش كامل، على بالي ما تقدريلوش. ندير تاني. زوج حبات ولا ثلاثه. زيدي، ديري ثلاثه. هيا. ما نشحوش. هيا روحي. voilà، زيدي واحد. مال اربعة هادوما. درتي ثلاثه، خلاص، c'est bon، c'est bon. هيا خلاص. حبسي. دوكا واش ديري؟ essayez كيفاش تعصريهولي، لمي الطرشونه. نعصر ال chou-fleur؟ Oui، على خاطر كي نغلوه يرفد لنا الماء، وانا مانيش حابة هذاك الماء. ماشي مليح الماء. في les croquettes، ما يتلموناش ويعيونا. إيه. ايوا. والله غير يتصل يخ عليا. عصري كاع واش كاين الماء، شتي شحال فيه سبحان الله. الماء. الماء كيفاش راه يتقاطع. شتي. Jamais عصرت ال chou-fleur، على بالك la première fois نعصرو في حياتي، سنين نعصرو مليح. على الاقل تعلمي حاجة عندنا وتروحي. والله العظيم، والله واش غير رأيك؟ يتعصر. Voilà، زيدي، شتي شحال هبط منه الماء. يخ انا ذبحناك، انا دائما نغليه هكاك وهدا غليتو، كي نغليه نخليه Non. هكاك. ماشي دائما نعصروه، كي نديرو des croquettes ولا ديري عفسه نعصروه باش كي كي يتقلى يتقلى. ما يخرجلناش هذاك الماء تاعو voilà. نزيد؟ خلاص، c'est bon، c'est bon. مازال يتعصر. معليش معليش. ايه. عجبك الحال تعصري؟ انا عجبني، شوفي خليني نروح كامل نعصر، ما بقاش باك طيبي. هذه المرحلة اللي عجبتك. انا دوكا واش ديري؟ جبدي récipient واحد اخر، كاين من تحت récipient واحد اخر. دوكا عرفتي تعلمت شنو هو ال récipient؟ Récipient غامق ولا عريض ولا طويل ولا؟ غامق. اه OK. L'assiette، طبسي باينه. ايوا، ديري فيه هذاك الشوفلور اللي سني دقيقه. حصرتيه. سامحيني، نشف شوية يديا. معليش، تفضلي. Voilà. كاين قدامك ال papier. Ah bon؟ فوق ال plan de travail. ايه، ما شفتوش. معليش معليش. خلعوني الحاجات اللي راهم دايرين بيا، هذيك علاش تخلعت. Alors ديري هذاك الشوفلور في ال récipient. من المعصور ياك؟ المعصور. OK. ايوا. Bon، ام وليد، دقيقة نحكم شعري، زعما حبيت نطيح شويه، الله الله في الكون. معليش، ايه، normalement فولاره نجيب لك. ايه، normalement. Normalement نجيب لك فولاره. Voilà. عاودي غسلي يديك ويلا ونكملوا، ايوا. يلا هكايا راني à l'aise باش هكذا باش تخرج تكوني à l'aise في la recette. الكوزينه. تخرج la recette ناجحه. لا غير حبيت نقول لك، خفت. لا لا، معليش، كون قلتي لي. ايوا. لا، كون قلتي لي، انا ننسى des fois. Voilà. يلا دوكا هذاك الشوفلور واش تزيدي لي عليه؟ زيدي لي عليه او تما ال thon مصفي من الزيت، ايوا. هذا ديري ولا تما. عجينه ام وليد. لا لا، يتفرى تفرى. وين نحط هادوما؟ معليش. حطيها من تحت، حطيها من تحت وبعد نغسلوها. هيا خلاص. ديري هذاك ال thon اللي صفيناه من الزيت. هاد ال papier ان شاء الله اليوم يخلص لكم، عندكم تكمليها. papier في الفضاء ولا قلتي لي كون نجيب لك. يخلص لي، انا شريت غير واحد، كاين من اللور، كاين من هيا. اللور، خذي خلاص. راحتك. هيا روحي، واش يلا. نحط دوكا فيه؟ زيدي معاه شوية نتاع ال thon اللي صفيناه من الزيت او تما. ايه. زيدي شويه، ماشي شرط ديريه كامل، لا. ما كاش مغرف ولا نجيب مغرف الاخرى؟ جيبي يا اخي، دخلتي شتي هما الاولين. نستعمل الماء عند ام وليد تاع الفضاء. استغليهم. والله العظيم. ايه، ندير شوية ولا نديرو كاع؟ ديري شويه، ديري النص تاعو برك. نص تاع الاخر. يا روحي. شكون اللي ما فات تسمعي؟ شكون اللي ما فات تسمعي؟ اليكسا. اليكسا، يا ام وليد كي تعرفيها؟ اه، bien sûr. إيه والله غير عندك كاع الاخبار. سلمي أليكسا. عليها. حبيبتي، الله يسلمك، ولا غير ما فهم ونسني في كوزينه. ودوك شكون راكي تسمعي؟ راني نسمع في ام وليد في شكون الفضاء. خير؟ والله شكون غير خير؟ ام وليد، لا لا. خيرة. اليكسا، اليكسا ما تعطينيش بزاف les informations. تحسي بنادم راه معاك، ماشي بنادم، وماشي اي بنادم، ام وليد، الله يسلمك. Alors مور thon تما واش ديري؟ ديري لنا التوابل، ديري لنا راس الحانوت او تما، ديري مغرفه صغيره، غير شويه، على راس المغرف الكبيره، راس الحانوت، تعرفي التوابل؟ اختي، انا قلت لك غير في الكحل والملح والثوم. اكي هايله. هذا هو ياك؟ هذاك هو. هيا، شحال نحط؟ ديري غير شوية على راس المغرف هكذاك. Voilà، يكفي. إيه الله الله. حبسي، ايوا. نزيدوا له شوية نتاع فلفل الكحل والملح، ما تكثريش الملح بزاف. ام تما زوج بيوضه واقفين، لا لا، تما تما على يدك اليمنى. ايه، شوفي، راجل يموت عليهم، انا نحب من الباطا ندير direct، هو هكا دايما يحب باش تعيشي اللحظه. يخ عليا تاع الفضاء، قولي لي حبسي parce que ما نعرفش. تحسي روحك كي شاف هكذا كي طيبي. والله العظيم حلت لي. بعد نقول مرحبا بكم في كوزينه تاع ام وليد، معكم رومي علاطه. لا لا، قولي كوزينه تاع رومي. تاع رومي. شوفي ما درناش عليك انت يا صانعه محتوى. سامحيني كما تقولي لي حبسي مانيش حنحبس. لا لا حبسي حبسي. صح. ديري شوية هذاك واش درتي؟ فلفل. ايه فلفل كحل. زيدي شوية ملح، ما نكثروش بزاف. OK. Parce que ال chou-fleur غليتو بالملح. انت يا رومي صانعه محتوى. صاحبة ماركة ملابس روى. بالك ناس ما يعرفوهاش. عندك طالع، كاين ناس ما يعرفوهاش، ماشي كاع الناس يعرفوها. ومقيمة في ألمانيا. نعم. ما كيش عايشة هنا في الجزائر. لا لا جيت ضيفة. وغير انت واختك عند والدك. انا واختي هذا ما كان. ايوا. Alors تفاهمي انت وياها؟ نتفاهموا، des fois كاين la bagarre بين الخواتات، صح نتفاهموا الحمد لله. كبيرة عليك ولا كبيرة عليا؟ كبيرة عليا ب5 سنين. اه oui، طلعتي قبيحة. يعني قبيحة تاع الدار الحق، شنو. ديري الزبايل. صح اسمعي، صغيرة انا. نخدموا ونقصروا. انا قلت لك ما تقوليش واش ندير، والله ماني حندير. ديري بيضه، ديري حبه تاع بيض. حبه بيض. هذا البيض يا اخي مش تاع كيما تاعنا. صحيح صحيح تاعنا oui. عملت لي كيما تاع. يخرج لك فلوس ولا يخرج لك. Bon زعما نحب ان شاء الله ما نطيحش، ما نعرفش نكسر مليح البيض، mais bon حبه برك تكفي. شوفي راني نمشي غير بالعقل، دوك ندور تجيك واحد المطبه هكذا secousse، ما تخافيش برك. OK. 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 يلا. يما يما ضغط. جازت جازت. قولي لي 1 2 3. ماشي حاجه، c'est bon c'est bon، هاي جازت هيا. يخا هيا صحه. هيا OK. دوكا واش نديرو؟ ديري لنا شوية تاع الزيتون هذاك المقطع تما. شوية برك. ديري غير شويه، ما نكثروش. OK. على حساب الشوفلور اللي درناه، ما كثرناش. هكذا يكفي. يكفي. هيا روحي. يكفي هكذا باش ما نعيكش. زيدي لهم شوية نتاع المعدنوس، قطعية رقيق، راه مغسول المعدنوس. تعرفي المعدنوس، القزبر، الحشيشه. غير ريحه المعدنوس، الاخرين ما نفرقش بيناتهم. Bon نعرف المعدنوس ريحته، بصح الاخرين ما نعرفهمش مليح. هكا ça va؟ Ça va. دوك قطعية بالموس، ديري لي غير الورق. ام وليد ما توسخلكش كوزينه. معليش بعد نقيها، دبري راسك. نظيفه، نغسلهم ونقطعهم. مغسوله مغسوله، نقطعي برك. واجدة. هيا très bien. ديري لي غير الورق. نقطع على هذه ياك؟ اه. بمناسبة القباحه اللي كنتي ديريها، وش هو العقوبات اللي كان يديرها لك باباك؟ يا حاليا ما تفكرنيش في بابا. كان شوفي بابا عايش في الالمان. وكان كل ما يجي الجزائر في الصيف، surtout كي يجي في الصيف ما نحبش نكره حياتي. كان يقول لي حفظي جدول الضرب باش تخرجي برا، وانا كنت نموت الصيف، وحنا ما نحبوش نقراو في الصيف. ما نحبش نقرا في الصيف، جوغ العام كامل وانا نقراو. بابا مسكين الماني في راسو. هيا كان يحفظني جدول الضرب وانا نحفظه فوق القلب، وما يحبش يدخل في راسي، وما نخرجش ب3 ايام ب4 ايام، وتحكمني la crise، وصحاباتي يخرجوا يلعبوا برا وانا قاعدة في الدار. كنتي قاعدة تحفظي كاع ما كاش منها. والله العظيم كنت نكره حياتي. صح واش ندير، بابا الله غالب، بابا كان يحتم عليا. يا كي كان يحب يجي في الصيف كنت نقول لماما تعيشي قولي له يجي في الشتاء، parce que في الشتاء تساعدني. هي كنكره لي حياتي، بصح هكاك كنت نجوز بابا، واش ندير. صافي هذه العقوبة تاعك. هذه العقوبة تاعي. ماشي يضربك ولا؟ لا بابا الحق بابا ما يضربش. مع يجي متوحشكم ويجي. لا لا ما يضربش ما يضربش. ما قلت لك. ما شاء الله ما شاء الله، مع انت المعزوزيه صافي دايرة رايك فيهم. دايرة surtout ماما. دوكا واش ديري؟ ديري لنا، لا لا، ديري زوج بغارف كبار تاع la chapelure. La chapelure غير تما هذاك خبز يابس ومطحون، غير حنا زعما. OK زوج مغارف كبار. ايه تاع chapelure. هيا روحي. زيدينا مغرفه وخليها قدامك، الا احتاجناها راح نستعملوها. La chapelure OK. ايه وخلطي بيدك مليح مليح. بيديا؟ Oui. OK normal. Normal، خلطي خلطي عادي، شو راكي في دارك وطيبيه هكذاك. نموت شوفي ام وليد. Jamais درتيها؟ تاعي تخلط. ايام مزيان الحمد لله. شوفي كل ما تكون حاجة طيب ولا نحكم هذيك المغرفه ونقعد نخلط فيها، نحس روحي نطيب، نحس روحي نطيب تاع الصح. اول حاجة طيبتيها في حياتك شنو هي؟ Les frites. شحال كان في عمرك؟ والله ما يكذب عليك، وقيلا كان في عمري 10 سنين ولا 9 سنين. بصح درتي بها هذيك les frites. شكون خليك ام وليدي؟ خادك نشك فيك كنتي عايشه معايا ولا الاخبار؟ خلطي مليح، حبزي مليح، كي خايفة منها. هكا خايفه. ايوا يا روحي هكذا راكي تعجني voilà. هكذا لازم يدخل مليح الاخر داخل. المهم ماكله تجي بنينه كي نطيب. يا خلاص يا اخي، اللي ماشي ما في طيب ماكلته تجي بنينه على بالك. ايه ولا غير يقولوا لي، بصح انا jamais جات بنينه، زعما ما نكذبش عليك. Oui. ايه وراجلي يضل يهبط لي في ال moral كي نطيب حاجة جديده، يقول لي ياكل الحار راجلك؟ يموت على الحار تونسي. انت تاكلي الحار؟ انا ما ناكلوش، ما قدرتش. شوفي عندك توانسة كي يقول لك ماشي حار برشا، عارفي بلي هذيك عارفي بلي هذيك راح تموتي به. صح. ايه والله. يعني هذه شفتها بعيني. لا لا. دوكا كملتي، روحي غسلي لنا يدك غسله شابه. Bon خلاص ما نزيدش نخلط. خلاص خلاص. حلت لي. خلاص. حلت لي التخلاط. ايه والله غير شوفي امي كانت تخليني هنايا. هايلة. كانت تخليني هنا شوية مع الطاقه. وبوبو كيفاش ديري له؟ والله غير ما تفكرينيش، قلبي يوجعني ام وليد. شوفي من غير راجلك وشكون راكي متوحشاتو؟ بوبو. بوبو هضرنا عليه، c'est bon. شكون راني متوحشه؟ راني متوحشه، bon راني متوحشه دارنا، عندي presque. وفيك تروحي لالمانيا تتوحشي البلاد؟ ايه والله غير نتوحش، ما نكذبش عليك. ماشي كيف كيف تما رمضان ولا هنا؟ لا لا، الهيكا ما عندوش كاع بنا. اي oui. هنايا عنده بنا، الناس كامل يصوموا كيف كيف. عندك جيران عرب؟ ما عندكش؟ لا لا ما عنديش، مسكينه مغبونه والله ما عندي. صافي غير انت وراجلك في الدار تخرجوا تدخلوا. نديروا زعما اجواء شوية رمضان في الدار، بصح معناتها اللي نقدروا عليه ماشي. دوكا شوفي واش ديري، بقلة تسخن هكذا باش ناكتيفو شوية في الوصفة. مقلة هاي هنا. ديريها تسخن. ايوا. لا لا علم كبير حق تاع ربي ام وليد. عجبتك la plaque؟ عجبتني. بصح هادي ما تحبش تغنجيق والمراقي شتي؟ شحال ندير؟ لا لا ديري 5 ولا 6. 5 ولا 5 هيا روحي. لا راني نشوف فيها بالطبع الحق تاع ربي. ديري فيها شوية نتاع الزيت. انا كنت راح ندير هذيك direct نحطها direct في المقله. لا لا ايه ما زالت. تحبي غير الساهل. ديري شوية تاع الزيت. انا حلات لي شوية برك. ديري دوك نقول لك انا حبسي حبسي راني نشوف. ديري انا ام وليد عينك ميزانك، عيني جاية ما كانت ميزاني. انا ما نحبش عينك ميزانك. هادي c'est bon هكا. يلا c'est bon c'est bon. قلت لك ما تخليش عبسي ما نعبسش. زيدي معاهم غرفة كبيرة نتاع الزبدة، الزبدة الزرقاء. هذاك هذا مسمن. ايوا داك السمن. السمن ماشي مسمن. قلبك وقلقت مسمن. السمن لازمني الكسرة تاعك بنينه شفتها ديريها مدورة. الله الله. الكسرة تاعي والدوره هذيك قعدت 3 سنين ندرب باش تدور. على خاطر الكسرة لازم لها la pratique، لازم تخدميها وتخدميها وتخدميها باش تنجحي فيها. لا لا الحق مع الاول ما كانش تدخل. وين ندير هاد الزبدة سامحيني؟ ديريها مع الزيت. شتي انا راجلي يقول لي ما تخلطيش زيت وحده وزبده وحده، ما لقيت متخبيه. Non خصاتو معلومات. كيما الكسرة ديري فيها شوية زبدة. لا لا الحق الكسرة ما نديرهاش. شوفي في الاخير ديرها شوية زبدة ودلكيها شوية. والله غير نسيي تجيك تحفة، تجيك كيما الحلوة هكا. ça va يكفي ولا نزيد؟ Voilà خلاص خليها تسخن. OK وروحي هذوك الخليط اللي خلطناه كيفاش راكي شايفاتو شد روحو مليح، نقدروا نشكلوه خبيزات. شرب؟ Non شوية bon نقدروا نديروا خبيزات. OK خلاص دوكا ديري خبيزات ورمديهم لي في la chapelure. OK سهلة دوكا، حتى دوك رانا سهلة سهلة. خبيزات نديرهم مدورين ولا كويرات؟ كويرات يا وخبيزات هابطين. كويرة كويرة هكا ياك. Voilà خبزيها شوية هكذا، ماشي خشنيها شوية، نزيد لها ماشي لا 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 لا، يعني هي وطلعيها شوية. معناتها نديرها كويره وهبطيها غير شوية. لا كي تعرفي طيبي كي تلعبيها وقيله برك. والله العظيم يا امي حلات لك حلات لك الناس يطيبوا لك. والله غير على بالك ما نحبش شكون يكريتيكيني بزاف هكا. C'est bon رمديها في la chapelure هذا ما كان. هيا خلاص من بعد نقلوهم direct، تحطيهم في planche تما و نحطها هنا باش ما نفسدش هذه la chapelure كامل. معليش ديري خير رمدوها برك ماشي. Voilà هكذا. احكي لي كيفاش جاتك الفكرة نتاع la marque تاعك روا؟ شوفي ام وليد انا نحب اللبسه، نحب نلبس. ايوا كنت نحب ندير الماكياج تانيك. لا لا كي تحفى روحك ما شاء الله. الله يسلمك خالي حشمتيني. نحطهم لهنا من بعد في la planche معليش، في la planche تما فوق الزجاج. يا رب ومن بعد نقلوهم. قلت لك بصح الماكياج شوية compliqué، parce que على بالك بلي لازم les laboratoires والاخر. من بعد قلت يا واش ندير، حبيت ندير حاجة ما نكذبش عليك، انا j'aime bien واحد ينفيستي شوية دراهمو في حاجات يصلحوا. هيا قلت ندير شوية الحوايج وبديت. وانا j'aime مصممه صافي تصممي. انا هي نصمم انا عماه ونخيط. Bon ماشي نخيط ولا الحق تاع ربي c'est un truc لي مع الكبر هكا، وانا نكبر جاني ماشي من صغري. اكتشفتي انك بالك عندك le goût في اللبسه؟ عندي شوية كيقولوا لي ماشي اللي نحسب في روحي، يقولوا لي عندي شوية le goût. والموديل يعني الحوايج لمن موجهين؟ موجهين شوية كامل genre presque كامل النساء نسيو. وحنا الحجابيه درتو لنا حاجة؟ ايه والله غير شوفي دايما نسيو نديرو بين الحجابيات وحتى تلبسوهم للزوج. ديري لنا خمي فينا. ام وليد راني نستنى نخرج كاش حاجة ونسميها ام وليد، وانا الاولى اللي نكوموندي عليك. هيا خلاص فيها والله غير فيها. هيا راني نلبسهم واقيلا بزاف هكا. لا لا ملاح، هايلين هايلين، راكي هايلة. الزيت تاعك سخنت؟ واقيلا يتبقبق. عبالك ام وليد غير كيما شعلت النار في الكوزينة تاعي. شتي حسيتي روحك كيف في دارك؟ والله العظيم فكرتيني، خليت الزيت تسخن ورحت ما عرفتش رحت ندير. هيا جيت لقيت النار شاعله لهبه، ça va هادي سخنت شوية والله. لازم تعسي روحك، surtout النار الزيت هادو واعرين هادو. واعرة. وعبالك ام وليد والله ما كنت على بالي كيفاش تطفى النار تاع الزيت. باش تطفيها لازم تغطيها ماشي بالماء. ايه ومن بعد اكتشفت باللي parce que بالماء نزيد تشعل. Exactement. هكذا بالك الناس يسمعونا شوية يتنبهوا. الزيت كي تشعل لك في المقله غطيها بالغطيوه تطفى. Exactement، parce que ينقص لها الاكسجين. حتى انا ما كنتش نعرفها هذه، حتى شعلتني النار في داري باش تعلمتها. شتي الحمد لله الحمد لله ما صارلكش حاجة ماشي مليحة. الحمد لله. الا سخنت الزيت حطي هذوك الخبيزات الاولين اللي رمتيهم. هيا OK استناي. الاولين ولا معليش نحط اللي جات؟ معليش حطي اللي جات. Alors احكي لي على الفريت اللي طيبتيها يا لاله. الفريت سني ام وليد دخلت في حيط كما يقولوا التوانسة. تلفت لي شوية. معليش غسلي، sinon غسلي خير. لا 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 juste حبيت هديا الزيت معليش. معليش سخنت. سخنت هي تغلي. ايا OK خلاص تحطي هذوك الخبيزات. هيا روحي. لا احكي لي على الفريت. الفريت اسيدي مسكينه اختي خرجت، كانت مريضه، كانت في السبيطار. خرجت من السبيطار ماما كانت تخدم. زعما انت تهليتي فيها؟ انا حبيت نتهلا فيها، قلت بلا ما نقلق ماما وتجي تقعد طيب لها، وجعت اختي شوية. تحت خشينه. تحت خشينه دخلت للكوزينه قلت يا المريض يطيبوا له فريت؟ ما نعرفش صغيرة هذاك واش داني في مخي. معليش. ومن بعد هذيك دخلت درت les frites. وما خليتهمش كاع يطيبوا، ما علاباليش كيفاش يطيبوا les frites. دخلت الكوزينة قطعت الله البطاطا ودرت الغنا، وانا صغيرة كنت ستوته كبيرة. ايا درتو يتقلى، خليتو même pas والزيت ما سخنتش مليح وخليتها في الزيت même pas دقيقة، genre même pas. ونحيتيها وعطيت لها بطاطا خضراء راني شافيه. مخلوقه مريضه مسكينه. مسكينه حتمت على روحها باش ما تبريزينيش. ما صرالها والو. لا كلات غير زوج حبات باش زعما ما تبريزينيش وقالت لي يعطيك الصحة la prochaine fois خليها طيب اكثر. مسكينه. صح c'était la première recette. ومن بعد بديت بشوية بشوية وليت نفنن، وليت ندير كغاتا. راني شافيه في رمضان درت كغاتا لماما، درت لها غير الخضرة. بصح تزوجتي صغيرة انت؟ تزوجتي يعني؟ تزوجت كان في عمري 23 هكاك. Bon تفيونسيت قبل في 2018 وتزوجنا في 2020. كيفاش تعرفتي انت وراجلك؟ وين تعرفتوا؟ في la fac. صافي هو عايش لهنا؟ لا لهيكا في الالمان. صافي انت لهي. صافي رحتي صغيرة. رحت صغيرة كان في عمري 17 سنة. Oui كملتي قرايتك تما جوزت الباك تاعي تما وكملتي تما. ما شاء الله ما شاء الله ربي يوفقك ان شاء الله. مع لا كيفاش حنقول لك انا ندوق هذو اللي تاع بوبو. لا صغيرة كامل. زيدي هذوك الخبيزات، زيدي هذوك الخبيزات، زيديهم. هذا ما كان راهي فارغة. يا روحي نزيد نديرو. شوفي زيدي النار شوية، راهي في الخمسة زيدي لها. قلتي لي خمسة ام وليد. زيدي. سنة لازم نغسل يديا parce que هذايا الفورنو تاعكم تاع ال plaque تاعكم تاع الفضاء ما تفهمش شوية يدين. صح يا اختي مرمتيها لي. قلت لك ولا غير ça va مليحة، راني منظمة شوية اليوم. معليش نتقبلوا كلش، حنا المهم تتعلمي معنا وماذا بيا تخرجي من الحصة عندك فايده في راسك، يعني تتعلمي حاجة من عندنا. المهم تفاليدي لي الراس تاعي. ندوق من يدك ان شاء الله. هيا خلاص ان شاء الله. اين نمسحوا بهذا الاخر حنخلصه لكم. معليش خدي راحتك. واش حكاية هذا les voyages تحبيهم بزاف؟ تحبي تخرجي، تحبي ما تحكميش بلاصتك؟ انا نحب ما نحكمش كاع داري presque. تخرجوا بزاف. ماشي شوفي non parce que شوفي راكي في العمر اللي الانسان يحب يكتشف وما زلتي صغيرة وما عندكش دراري حاجة اللي تحكمك، alors الانسان يبروفيتي. C'est ça. زادت très bien، زادت فراغي زادت. دوكا تجيبي الفراش باش تقلبي، وجدي طبسي ديري فيه le papier باش يمصلك الزيت الزايد ونحيهم كي تحمروا. كاع نكونسوميهم اليوم. راني نشوف شحال ديري بزاف الماعن في الدار كي طيبي. نعم ديري بزاف الماعن كي طيبي في الدار. انا نخرب بزاف parce que كاين اللي يجبد بزاف الماعن كي يطيب وتصيبيه يطيب. شتي الكوزينة تاعك كانت بالطبع وانت ما درتي لنا والو، يعني غير خبيزات. Imagine ندير لك حاجة تاع المرقه ولا نعطيك حاجة تاع الطعام. Jamais. Jamais ها. خلي الخطرة الجاية نجيبك ديري لي طعام مصفوف. لازمني سمانه وانا نطيب باش يخرج الطعام. كاين وحده ما قلبتهاش. معليش خذي راحتك. ولا غير ريحه شهي. شبينا ما غير بنان. الا عجبوك ديريهم. ما نعاود اخسر عليك هاد la recette دوكا كانت قعد لي في راسي. ايه رمضان كاع يديك. Alors la marque، احكي لي على la marque تاعك. ناكلها من حتى يخلص. رميسة احكي لي على la marque تاعك. نحكي لك على la marque تاعي. دخلت للجزائر مازال؟ ايه دخلناها للجزائر دوك هذيك الحمد لله رانا rupture de stock، يعني خلصنا كامل stock. الله يبارك. الله يسلمك. الناس عجبهم عاودوا رجعوا. والله غير شوفي ام والد ما نكذبش عليك، نسي دائما نخدموا حاجة تاع ال qualité باش الناس كي يحطوا شوية دوك دراهماتهم ما يندموش، وانا نكون كيما يقولوا la conscience تاعي tranquille. شوفي الا شتي واحد جا شرا عليك وعاود رجع عارفي بلي عجباتو. الحمد لله والله العظيم رجعوا وقلنا لهم سامحونا parce que خلصونا العفايس. ما شاء الله. وجدتي طبسي اللي تحطي فيه؟ وجدتي طبسي؟ نعم طبسي وجدتي؟ لا ما وجدتش. ديري طبسي وديري فيه le papier. هذا طبسي بصح نجيب طبسي plat ياك؟ جيبي ايه معليش plat bien sûr، وحطي فيه le papier. هذا شباب. ال papier باش يشرب الزيت. ايوا ها شتا كي تعرفي. هذه نعرفها معلومة. معلومة جميلة. واحد برك. واحد c'est bon. احكي لي واش جبتي لي معاك؟ جبت لك هديه. صح نشوفوها مع بعض. هيا نشوفوها. احكي لي عليها. نخليك تكتشفيها. شوفي بصح بالك يتحرقوا. لا نسيت روحي. ايه بالك هي. راني نشوف الهدية. قولي لي لا عجباتك. اكيد. هاي صح. واو هايلة crazy بزاف شابه. عجباتك؟ شابه بزاف يعطيك الصحة. الله يسلمك. هذه منين جبتيها لي؟ من الالمان ولا من الجزائر؟ لا جبتها من الجزائر، بلادي اللي فيها. Parce que راكي هنا ودرتي حوستي. رحتي تارك الله الله. كي تجي للجزائر تشري عفايس تديهم معاك لالمان؟ نشري ايه. زعما واش تشري مثلا؟ نقضي bon les épices وهاد العفايس كامل لازم منهم. والماعن تانيك ما عندناش ليكا ناقصين شوية. ناقصين ولا لقيتيهم تلقايهم بزاف غاليين. صافي تدي منا من الجزائر خير. ندي القدور الطناجر. حنا ماذا بينا المنتوج المحلي، نحبوا منتوجنا. والله العظيم ما كاش يكذب عليك، ما كاش خير من المنتوج المحلي. الحمد لله الحمد لله ورانا في تطور، وحنا ماذا بينا نتحمروا نحيهم خلاص. ايه حنا ماذا بينا. شوفي هذيك الصغيرة هاي قريب نحيهم. استناي sinon جيبي الطبسي قدامك، روحي خدي راحتك، روحي برك. نحي الصغيرة ما تخافيش، sinon طفي النار، طفي la plaque. لا والله غير رامي شهوة. شهوني انا. ديري روحك ما تعرفيش طيبي. اليوم حصلتي. راني بعد في العين. عباك اليوم حصلتي روحك. اي ما راجلي دوك يقعد يقول لي طيبي. وانا راح نعطر المكان اللي راني فيه. هاكي تشمي فيها. Bien sûr. يخ عليا كيفاش تلحقك ريحه الزيت؟ انا في مركبة واحدة ماناش بعاد. ايه بصح قلت انا يمكن المركبات يديروا لهم بيبانهم خشان ما تجوش منهم الريحة. Alors شوفي الخبيزه تاعك ما تفتحولكش. لا الحمد لله. عباك علاش؟ Parce que ال chou-fleur نحينا له الماء. اما هذاك علاش؟ Parce que تخلي الماء يجوا مبربجين وما يجوش شابين. دوكا شوفي لي ديري سيلي طبسي الشباب، فتحي هذيك الباطه البيضاء اللي قدامك على اليسرى، تصيبي تما طوماطيش، الورق تاع السلاط، دريسي لي حاجة شابه. يلا دوك نشوف الابداع تاعك في الطياب. OK دوك نبدع لك. بصح نبدل طبسي ولا نخلي في هذاك؟ شوفي الا كاين، sinon ما كاينش خليه. صغار نديروهم في طبيسي صغيور. معليش خدي راحتك. نمسحوه قبل bon. ايوا نمسح نقية، نديرو باش ديروش papier، ديرو لا ما ديروش papier. الورق تاعكم شباب تاع الشلاضه تاع الجزائر. والله غير راكي متولي الحالة هكا. حنا عندنا السميشه وعندنا الهوا. والله غير ما عندناش. صح المعدنوس تاعكم شباب؟ Non pas vraiment، ماشي حاجة ماشي بنينه. لا والله غير ليك الخضرة كاع ما فيهاش ال goût. صافي المنظر برك حاجة شابه بصح. شابين بصح تحسيهم كاع يديك ماشي طبيعيين. حنا تجيبيها معوجة وتصيبيها بنينه. والله العظيم صح عندها. صح. عندها ايوي ال goût تاعها. ايه شوفي ديك تستاف الله الله. راني نسي نبدع زعما شوية. تقدري تذوقي هذيك الصغيرة هذه تاع بوبو. بنينه تذوب في الفم. هايلة والله غير تهبل. هاتي ديريها زعما هكا وصله، تكون عندك شريبه في الدار، تحبي تزيدي حاجة خفيفة تزيديها. شوفي هاد الخبيزات même ديري لهم une sauce بالدجاج والحميصه، يولي عندك طبق رئيسي. والله غير بنان، انا ما نعرفهمش هذوما. جات اني فرحانة بروحي ام وليد، ان شاء الله تعجبك بكتيه. بصح انت ما تقدريش تذوقيها. معليش. شوفي ديريها وعاوديها في الانستغرام، راني نتبع ونشوف كيف ديريها. خلاص زعما نشبح bien. Oui. ندير شوية قلب صغير. ديري، خدي راحتك، تفني. الفن حبس عندي. على بالك نعيط لك رومي ولا روميسه؟ خدي راحتك. حسيتك انسانه ايجابية. والله غير نسي نكون ايجابيه، شكرا لهاد الكلمة والله فرحتيني. لا لا، parce que الانسان كيكون ايجابي حتى اللي يكونوا معاه يحسوا بهاد الايجابية. شكرا والله، دائما يقولوها لي d'ailleurs كي يشوفوا. لا لا، ما شاء الله. اصلا الانسان السلبي ماشي مليح، بعدي عليه. Bien sûr. بعدي عليه ال maximum. السلبيين انا تاني ما نحبش ندخلهم بزاف في حياتي بصح يمرضوك. ماشي مليح الانسان السلبي. ياكلوا لك طاقتك اصلا. ما ممكن تكوني ايجابية وتكوني مع عباد سلبيين. يقولوا لك يسرق لك الطاقة تاعك. صح. شكرا والله العظيم، حبيتك ام والد. ما ربي يحفظك. صح ولا غير حبيتك. ربي يحفظك. انا درت لكم القلوب. شوفي هايل، طبق هايل ما شاء الله. يشهي. شوية الزيتون. زيدي زيدي، خدي راحتك. شوفي وماذا بك تحطي لي هذاك الطبسي فوق la planche تاع الزجاج وحده. وحده؟ Oui. باش نصوروه؟ لا لا، باش يجي لعندي. Ah bon، كيف هذا؟ يختفي. Ah bon؟ Oui. ما قلتيش بلي عندكم السحر في الفضاء. راكي في الفضاء. لما عندها المسخ. ديري وين حبيتي، حطي من التحت. نحطهم هنايا. ايوا حطي، تشكي وين حبيتي. واحد مازالو نقيقي باش ما نبدروش. معليش. الماء هكذا. تعرفي réservoir تاعنا ماشي كبير بزاف، تكمليه لي ثاني. لا لا لا، bon خليت حبه ليا باش معليش، bien sûr لازم تذوقيه. ناكلها. bon ماشي شابه هي، هذيك ما حطيتها لكش. دوك شوفي راح نحسب لك 1 2 3 يجي لعندي هكذا باش ما نخلعكش. طبسي يكون عندك. طبسي يكون عندي. Oui. OK. وقفي شوية على اليمنى. ايوا استني، يلا 1 2 3. Le plat تاعك راهو عندي. شفتي؟ رانا فيتو. ما نقدرش نقعد انا تجيبي لي عندك. لا لا، ندير الماكلة برك، انا ندير الماكلة. هذا بيستو هذا، حتى انا حبيت نجي. OK دوكا نستناو النتيجة. Alors ندوقو. بسم الله. بسم الله. بسم الله. يا نرى. شوفي كي تشوفي الخبزة راهي déjà تشهي. ايه. شاده روحها. ايه. ماشي يعني شتي كي نديرو الشوفلور نغلوه يجي هكذا ما يجيش بنين، تحسي انه فيه الماء. صح. ولازم له دوزين باش يجي بنين. صح. هذه كنظره اولى. ايه. دوك راح ندوقو. بسم الله. صحتك. ما عندك ولا عذر انك ما تطيبيش يا روميسه. قولي والله. دوك انا اليوم بيعتك. خلاص. الجميع اللي تفرج عليك يعرفك بلي تعرفي طيبي. نعرف نطيب صح وليد بيك انت نعرف نطيب. انت قلتي لي نقول لك قولي لي stop، قولي لي كملي. صح وحدي ما نعرفش. انا المشكل تاعي في la pratique. ماشي في la pratique، في المقادير. في المقادير. ايوا. ما تبعيش مليح برك. ما نعرفش انا، دي عيني ميزاني ما نعرف لهاش. حقا ام وليد ما استعملناش اليوم الكاس تاعك العجيب. هالوصفه تاع اليوم ما فيهاش الكاس. علاش؟ هذه هي درت نستعملو. خيرتك حاجة خفيفة. OK. ونشكر بزاف انك جيتي عندي. يعطيك الصحة. انت جبتي لي الهدية ولا نعطيك هديه طبليه تديها معاك؟ يا قولي والله. كي تروحي للدار طيبي بها. خلاص نهبط بها معليش. وديري هاد la recette بالذات. والله غير نديرها. شكرا. Merci beaucoup. Merci beaucoup. الخير ان شاء الله. ان شاء الله معرفة خير و ça fait plaisir. الله يسعدك، ربي يوفقك ان شاء الله. Merci beaucoup. تعاود تفتح لي باب. Oui منين تخرجي معنا؟ هاد الكرسي ما قعدتش فيه ام وليد. معليش خطره اخرى. قعدت فيه. قعدي سيو. واو هاد الكرسي هايل. ما قعدتش فيه خسارة. هيا ام وليد خلاص دراهمي عندك، يعطيك الصحة. بقى على خير.